أكثر الناس نجاحاً هو اللي بيحط هدف وخط لنفسه بدون ما يشوف أحد، فما يقارن نفسه بأحد. وإذا كان في حواليه ناجحين فهم بالنسبة ليه قصص صح. يستفيد منهم لأخذ خبرة ووعي ونضج ودافع، مش أكثر. لكن الطريق من يرسمه؟ الشخص يرسم له طريق لوحده ويحط له هدف في الأخير. هذا الناجح المتزن اللي يوصل بمتعة ويستمتع بالرحلة ويوصل لخط النهاية مع متعة واتزان ونجاح.